السلام عليكم. اليوم غادي نحاول نخدم لا بارتي ديال لي زامورتيسمون من ليكزام ديال سيسيو نورمال ديال ايت علي الحسن. اونصومبل 1 2 3. المهم التمرين الاول قال لك في 1/1 2015 عندنا بوست ماتيريال ديال واحد لونتربريز كومبرون 3 ديال لي ماشين ام 1 ام 2 ام 3 وعطاونا لي فالور ديالهم. وقال لك في 30 شهر 6 2017 هذيك لا ماشين ام 3 تباعت بواحد لا فالور ديال 45,000 درهم. ومهم الكونطابل عطانا ليكريتور ديالها وعطاونا لا دوري دو في ديال هاد لي 3 ماشين هي 10 سنين. طرافاي افير قال لك باسي ليكريتور ريلاتيف à la constatation des amortissements de l'exercice 2017 وعطاني la régularisation de les machines M3 sachant que le système dégressif appliqué غادي نخدمو le système dégressif ديال هاد لو بوست ماتيريال. اول حاجه غادي نجبدو لوطو غادي نجبدوه من لا دوري دو في. عطينا لا دوري دو في تماك هي 10 سنين. الا غادي نجيو نديرو المهم قلنا عطينا لا دوري دو في هي 10 سنين. غادي نجيو نديرو 100 على 10. 100 على 10 غادي تعطينا 10%. هاد 10% غادي نضربوها في 3 غادي تعطينا 30%. ندير علاش هاد 3 ديال الكويفيسيون حيت عندنا اكثر من عندنا اكثر من 6 سنين. الو غادي تكون الكويفيسيون ديالها هو 3 دونك 10% فوا 3 غتعطينا هي 30%. وباش نعطيو ليكريتور ريلاتيف ديال لي كونستاتاسيون دي زامورتيسمون ونعطيو الريغولاريزاسيون ديال لي ماشين ام 3 خاصنا نحسبوا لي دوتاسيون ديال الماشين ام 1 ام 2 ام 3 بلو سيستيم ديغريسيف. احسن طريقه هي غادي نجيو نحسبوا بالطابلو. غتجينا بالطابلو غتجينا ساهله. المهم غنسطر الطابلو. المهم حنا سطرنا الطابلو ديالنا. المهم حسبنا لوطو. لو تو كونستون هو 10% ضربنا في كويفيسيون عطاتنا تو ديغريسيف اللي هو 30%. غادي نجيو نحسبوا ديال لا ماشين ام 1. غادي ناخذوا الفالور دوريجين ديال ام 1 اللي هي 120,000. المهم اولا في لي زاني عندنا من قالك من 1/1/2015 وحنا غادي نحسبوا ليه ليكريتور ديال ليكزيرسيس ديال 2017 دونك من 2015 حتى ل 2017. دونك غادي ناخذوا 3 سنين اللي هي 2015 2015 2016 و 2017. الفالور دوريجين قلنا ديال ام 1 هي 120,000. غادي نجيو نحطو 120,000. عندنا لوطو 30%. لا دوتاسيون غادي نضربو هادي في هادي غتعطينا 36,000. المهم غادي نكملو الكالكول. عارفين كيفاش كنحسبوا الطابلو. حنا كنحطوا الفالور دوريجين. الدوتاسيون كيفاش كنلقاوها كنضربوا الفالور دوريجين فوا لوطو. الكومول هادي كنحطوها هنايا. الكومول الاولاني كنشدوا لا دوتاسيون الاولى كنحطوها كيف ما هي هنايا. لا فينا كنشدوا الفالور دوريجين كنقصوا منه الكومول دامورتيسمون كيعطينا غتعطينا هنا هادي غتعطينا 84,000. هاد 84,000 غادي نشدوها غادي نحطوها هي الفالور دوريجين ديال 2016 حيت عندنا هنا سيستيم ديغريسيف كيابليك. المهم 30%. المهم غادي نكملوا الحساب عادي. غادي غنضربوا عاوتاني في 30%. انا ديجا درت الكالكول. المهم لا المهم هنايا هادي بلوس هادي غنزيدو على هادي غتعطينا هنايا غنشدو الفالور دوريجين غادي نقصو منها هادي غتعطينا هي فوالا. هادي عاوتاني غننزلوها هنايا. لا فينا ديال 2016 غتكون هي الفالور دوريجين ديال 2017. هكذا. المهم 30%. غادي هادي غنضربها في هادي غتعطينا
دونك هادي اش كنقلبو. هادي غنزيدو على هادي غتعطينا كيف العاده الفالور دوريجين غنقصو منها الكيميل دامورتيسمون غادي يجي يعطينا المهم. دابا حنا سالينا من الام ا هي حسبناها. غادي ندوزو للام دو. الام دو هي نفس الحاجه 3 سنين 2015 2016 2017. غادي ناخدو الفالور دوريجين ديال ام دو. الفالور دوريجين ديال ام دو هي 76000. غنجيو نحطوها هنايا 76000 30%. غادي نضربو هادي في هادي غادي تعطينا هي المهم نتوما نعاودو حسبوه بالكالكول باش تاكدوا، حيت انا ديجا خدمت الكالكول باش تجيني سهله. نفس الحاجه هادي تحط هنا عاوتاني هادي كنقصو منها هادي غتعطينا هنا فوالا. هادي عاوتاني غنهزوها نحطوها هنا هي الدوتاسيون ديال 2000. دونك انا كملت الطابلو. قلنا غنشدو هاد لا فينا ديال 2015 سي بور ام 2. غادي تولي هي الفالور دوريجين ديال 2016 وغادي نضربوها في 30% غتعطينا هاد لا فالور. هادي غنزيدو على هادي غتعطينا هادي لا فالور دوريجين نقصو منها الكومون غتعطينا هادي عاوتاني غنردوها ليا الفالور دوريجين ديال 2017 غنضربوها في 30. نفس الحاجه نمشيو ل ام 3. ام 3 واحد الحاجه انه بالنسبه لام 3 قالك شوفوا معايا التمرين. بالنسبه لام 3 قالك في لو 30 جوان يعني 30 شهر 6 2017 تباعت بواحد البخي. دونك هنا جوان هو شهر 6 دونك هنا خدينا يد 6 من العام دونك غتبقى لنا 6 شهور. دونك هنايا في 2017 غادي نخدمو غير ب 6 شهور ما عندكم تنساوها غادي تخدموا بها هنايا. دونك فاش غادي نوصلوا هنايا غناخدوا الفينا ديال 2016 غنردوها هي فالور دوريجين ديال 2017 غادي نضربوها في 30 فوا 6 على 12. على هذه ما تنساوهاش ضروري ردوا ليها البال. المهم غتعطيك هاد لا فالور هادي بلس هادي غتعطيك هادي اي فوالا. فالور دوريجين موا كيمول غتعطيك لا فينا. دونك حنا حسبنا لي دوتاسيون علاش كنا كنقلبوا باش نستعملوهم في ليكريتور. بعد ما حسبنا الطابلو غادي نجيو نديرو ليكريتور ريلاتيف ديال كونستاتاسيون دي زامورتيسمون ديال هاد ليكسرسيس ديال 2017. المهم انا ديجا بديت فيه. ها هي ليكريتور ريلاتيف ديال كونستاتاسيون d'amortissement ديال ليكزارسيس ديال 2017. هي اللي عندنا لو كونط انستالاسيون تكنيك وعندنا برودوي دو سيسيون. غادي نخدمو بالبري باش تباعت ام 3. لا ماشين ام 3 هو 45000 اللي ديجا اصلا عندنا هنايا في ليكريتور ديالها باش تباعت. من بعد غادي نجيو نديرو لا ريغولاريزاسيون ديال ام 3. هي قالك هنايا من بعد يعني ملي غنديرو الكونستاتاسيون ليكريتور ديال الكونستاتاسيون غادي نديرو موراها لا ريغولاريزاسيون ديال لا ماشين ام 3. المهم حنا ديجا حسبنا لا دوتاسيون دونك حنا غادي نهزو من هنا وغادي هادشي غادي نطبقوا على ليكريتور ديالنا في الجورنال. المهم غادي نبداو كيف ما كنعرفوا ملي كنبغيو نديرو لا ريغولاريزاسيون كنحسبوا لا دوتاسيون. اول حاجه ثاني حاجه الكومول ثالث حاجه هي لا فينا. دونك هنايا درنا لا دوتاسيون dotation d'exploitation amortissement des installations techniques et matériels outillage. ثاني حاجه غادي نديرو amortissement l'installation technique et matériel outillage. الكونت هو 28 33. غادي نجيو نديرو تاني حاجه هي امورتيسمون. كيف ما قلنا تاني حاجه كنديرو الكيمول كنحسبو في ريغولاريزاسيون الكيمول اللي غنديرو دابا امورتيسمون
d'installation technique et matériel outillage. المهم نتوما كتبوا الكونط هو 28 33. ثالث حاجه لا فينا ديموبيليزاسيون. المهم سيدي اخر حاجه هادو الكونط انستالاسيون تكنيك. المهم الكونط ديال لا فيينا 65 13. هنا عندنا 23 31. دونك غادي نجيو نعمرو هادشي هذا. كيفاش غادي نعمروه؟ عندنا لا دوتاسيون، ها هي لا دوتاسيون ديال ام 3. لا دوتاسيون ديال ام 3 هي هادي، غادي نجيو نحطوها هنايا، هي هادي. المهم غادي نحطوها حتى في هنايا amortissement d'installation technique. Amortissement des installations techniques du matériel et matériel outillage. هي الكيميل d'amortissement. الكيميل ها هو، غنشدو هاد الكيميل غنحطوه هنايا اللي هو 22 اللي هو 22.5. مهم اخر حاجه بقات لينا هي لا فينا. لا فينا هي حسبناها هي 65 5 7.5. انستالاسيون تكنيك غادي ناخدو لا فالور دوريجين اللي هي هادي كريدي هي 95,000. دونك هذا هو التمرين الاولاني، هو هذا ساهل، اللي ما فهمش شي حاجه يقولها. المهم في سؤال تاني، في تمرين تاني قالك l'entreprise elle va vous communiquer l'extrait de la balance avant inventaire في 31/12/2017. ركزوا معايا، عندنا لافون انفونتار، دونك ما غاديش نخدموا ب 31/12/2017، غادي نخدموا ب 31/12/2016. كيف ما كتشوفوا البالانس عندنا فيه ماتيريال اوتياج، ماتيريال ترونسبور، ماتيريال دو بيرو. واخا ما عطيناش لي فالور في البالانس، حنا غادي نخرجوهم في الكيسيون نيميرو 3. عندنا لي ماتيريال اوتياج عندنا فيهم 4 ماشين ا، ماشين بي اي سي دي، عطينا لا دات ديكيزيسيون ديالهم. المهم الترافاي افير عطاك في كيسيون الاولى كالكولي لو تو دامورتيسمون دو ماتيريال اوتياج. سهله، علاش؟ حيت عطينا لي فالور، حنا غير نشدو غادي نعوضو وصافي. المهم عطينا الكومول دامورتيسمون، عطينا لي فالور دوريجين. هاد الفالور دوريجين اللي هي فالور دوريجين جلوبال، سيتادير ديال لا ماشين ا و بي و سي. علاش ما قلناش دي؟ دي ما غاديش ندخلوها، علاش؟ حيت دي داخله في البالانس ديال ابري انفونتار، حيت 2017 ماشي 2016، دونك ما داخلاش في لافون انفونتار، دونك ما غاديش ندخلوها في الحساب ديالنا في لوطو، ما غاديش ندخلوها. دونك غادي نجيو نخدموا بلا فالور دوريجين جلوبال. انا ديجا خرجته. المهم عندنا لا فالور دوريجين جلوبال كتساوي الكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون اصلا شنو هو لا فالور دوريجين فوا طو فوا ان. شدينا المهم شدينا هادي الفالور دوريجين جلوبال، حطيناها هنايا وبدينا كنعوضو بلي فالور دوريجين الاولى ها هي فوا لو طو اللي هو اكس ما عندناش، هو اللي باغي نخرجوه، فوا ان. شنو هي ان؟ هي عندنا هنايا من عندنا 1/10/2010 حتى ل 30/12 حتى ل 31/12/2016. دونك هي الا حسبناها تعطينا هي 6 سنين زائد 3 شهور.
دونك هي 6 زائد 3 على 12. غادي نمشيو نحطو الفالور دوريجين الثانيه، غنديرو بلس وغادي نديرو الفالور دوريجين الثانيه. غادي نحسبو شحال هنايا، شحال عندنا ديال ان. عندنا دونك ملي غنحسبوها غتعطينا عندنا من 1/1/2013 ل 31/12/2016 دونك هي 4 سنين. هي 120,000 فوا تي فوا 4 بلس غادي نديرو لا فالور دوريجين الثالثه ديال لا ماشين سي. عندنا من 1/4/2014 ل 31/12/2016 هي عامين و9 شهور. دونك هي 80,000 فوا تي فوا جوج بلس 9 على 12. المهم هذاك الشيء غادي نحسبوه، غادي ننزلو هاد لا فالور جلوبال، لا فالور دوريجين جلوبال غنزلوه هنايا، وغادي نحسبو هادو شحال غادي يعطيونا هادو. المهم حسبتهم انا عطاوني هادو. المهم هادشي كامل هادي بلس هادي بلس هادي غتعطيك هاد لا فالور. المهم دونك تي غادي نخرجو تي هنايا. تي هي لا فالور دوريجين جلوبال على الكوميل جلوبال غادي تعطينا هي 0.15. دونك هي 15%. دونك لو طو هو 15%. نمشيو للكيسيون الثانيه. الكيسيون الثانيه قالك ديتيرميني لا دات ديكيسيسيون دو لا ماتيريال دو ترونسبور sachant que le taux d'amortissement constant est égal 20%. 20% ديال الماتيريال دو ترونسبور. شتو عطينا الكومول وعطينا لا فالور دوريجين. غادي نجيو نعوضو. دونك لا دات ديكيزيسيون دو ماتيريال دو ترونسبور، لا دات ديكيزيسيون دو ماتيريال دو ترونسبور كيفاش كنخرجوا؟ غادي نديرو هي الكومول دامورتيسمون كيساوي الفالور دوريجين فوا طو فوا ان. عندنا الكومول دامورتيسمون، الكومول دامورتيسمون ها هو عندنا هو 322,000 كيساوي لنا الفالور دوريجين ها هي 460,000 فوا لو طو. ها هو عطينا لو طو قالك يتقال 20%. دونك هي 20%. غادي نحسبوها شحال غتعطينا فوا دي. علاش كنقلبوا لا دات ديكيسيسيون؟ غادي نجيو نحسبوها، هادي غنحسبوها هادي في هادي غتعطينا هي 92,000 دي. دونك دي غنخرجوها غتعطينا هي، غنجيو نحسبوها ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. المهم سهيت ونسيت لاكا. المهم 92,000 غتعطينا هي 3.5 ملي غنحسبوها. دونك هي دونك سوا 3.5 سوا 3 ans et 6 mois. على 6 mois حيت عندنا هنا 5. دونك 5 هي النص ديال 12 هي 6. فوالا هذا هو السؤال الثاني. نشوفوا السؤال رقم 3. الكيسيون 3 قالك trouver la valeur d'origine d'amortissement cumulé du matériel du bureau في 31/12/2016. جيتو تشوفوا معطينا هنا لا فالور دوريجين لا كيمول دامورتيسمون بور لا ماتيريال دو بيرو. دونك حنا غادي نجبدوهم. وكيفاش غنجبدوهم؟ هنايا عطينا شنو عطينا في المعطيات؟ عطينا غير لوطو، عطينا لوطو اللي هو 10% وعطينا لا فينا صافي وعطينا واحد لا دات. دونك كيفاش غادي نجبدوها؟ دونك حنا غادي نجيو نكتبوا المعطيات اللي عندنا اللي هما عندنا لوطو هو 10%. عندنا لا فينا هي 15,000 وعندنا لا دات الا جينا نحسبو غتطلع لينا شحال هي 7 سنين. ان كتساوي 7 سنين. فوالا دونك كتساوي 7 سنين. غادي نجيو ملي المهم هادو هما المعطيات اللي عطينا على 7 سنين.
نشرح لكم على 7 سنين، حيت من 1/1/2009 ل31/12/2016 هي 7 سنين. فهمتوا دابا على 7 سنين. غادي نمشيو نخرجوا عادي بلا فينا، حيت دونك عطينا في المعطيات لا فينا، دونك غادي نخرجوا الفالور دوريجين والكوميل من لا فينا. دونك لا فينا شنو كتساوي؟ لا فينا كتساوي لنا اصلا هي شنو كتساوي لا فينا في القاعده؟ هي الفالور دوريجين موان كوميل دامورتيسمون. حنا غنجيو نطبقوا عندنا لا فينا 15000 كتساوي لنا الفالور دوريجين موان الكوميل. الكوميل في القاعده شنو هو؟ الكوميل هو الفالور دوريجين فوا طو فوا ان. ياك غنجيو نبقاو نعوضو. عندنا 15000 كتساوي الفالور دوريجين موان الفالور دوريجين فوا طو عندنا هو 10% وعندنا ان هي 7. دونك غادي نجيو عاوتاني نكملو الحساب ديالنا. كتساوي لنا هي الفالور دوريجين موان الفالور دوريجين فوا هادي غنضربو هادي غنضربوها في هادي غتعطينا 0.7. ولكن بلاتي غادي نعملو بال في او فالور دوريجين. دونك هي كتساوي لنا الفالور دوريجين موان 0.3 في او. علاش 0.3؟ حيت عملنا في او. دونك 0.7 هادي دونك هي 0.7 ناقص 1 هي هادي تعطينا 0.3 حيت عملنا بفي او. دونك في او كتساوي لنا هي 15000 على 0.3 غتعطينا هي 50000. دونك هادي هي الفالور دوريجين. ها هي لقينا لا فالور دوريجين. نمشيو عاوتاني نقلبوا للكوميل. الكوميل غادي نمشيو عاوتاني بالفينا غنخرجوا الفينا ايتيغال فالور دوريجين موان كوميل دامورتيسمون. عندنا الفينا اللي هي 15000 كتساوي لنا الفالور دوريجين لقينا هي 50000 موان الكوميل. دونك الكوميل كيساوي لنا هي الفالور دوريجين اللي هي 50000 موان لا فينا اللي هي 15000 غتعطينا هادي هي 35000. دونك سي لا كوميل دامورتيسمون. هادي لا فالور دوريجين هيا خرجناها. شنو بقى لينا السؤال رقم 4. قال لي كونطابيليزي لي زامورتيسمون ديال 2017. المهم غادي نجيو سهله. حنا كنا ديجا خرجنا لوطو شحال كيساوي ديال 2017. ها هو لا شفتو في التمرين الاول خرجناه لوطو اللي هو 15%. دونك هو باش غادي نخدمو غادي نشدو غنديرو سؤال 4. غادي نديرو بوغ ماتيريال اوتياج. عندنا ام ا كتساوي لنا غادي نشدو لا فالور دوريجين ديال ام ا هي 60000 فوا 15%. حسبوها بكالكل غتعطيكم هي 9000. غتمشيو عاوتاني لام بي كتساوي غنمشيو ناخدو الفالور دوريجين ديال ام بي هي 12000. غتشدو 12000 غضربوها في 15% غتعطيكم هي 18000. غتمشي عاوتاني لا ماشين ام سي غتاخدو الفالور دوريجين ديالها اللي هي 80000 غضربوها في 15% غتعطيكم هي 12000. غتمشيو لام دي غتحسبوها غتعطيكم هي لا فالور دوريجين ديال ام دي هي 150000
فوا 15% غتعطيكم هي شحال غتعطينا منساوش بعدا نسيت فوا 6 موا ديك اللي كنا هضرنا عليها هنايا ديال 2017 هاد ما نساوهاش. دونك فوا 6 على 12 غتعطينا هي دونك هاهي. وغنجيو نديرو ليكريتور ضروري من جورنال. المهم هي سهله. dotation d'exploitation d'amortissement des installations techniques et matériel outillage. غادي نجيو شنو غادي نحطو هنايا؟ غنحطو الفالور دوريجين، غنحطو نحطو دوتاسيون غنجمعو هادو كاملين، هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي غادي تعطينا زائد هادي غتعطينا هي اللي غادي نحطو هنايا. اوكي وغادي نكملو امورتيسمون هنايا دانستالاسيون المهم نكملو التكنيك اي ماتيريال اوتياج. هاديك ديبيتين جا كريديتيوها. المهم 50 هادي بوغ ماتيريال اوتياج. غادي نمشيو المهم خرجنا هنا بوغ ماتيريال اوتياج، غادي نمشيو نخرجو بوغ ماتيريال ترونسبور. المهم بوغ ماتيريال ترونسبور غادي نمشيو ناخدو الفالور دوريجين ديال الماتيريال غادي نمشيو بوغ ماتيريال ترونسبور. حنا باقيين في السؤال 4 غنمشيو بوغ ماتيريال ترونسبور. هاهي عندنا الفالور دوريجين دونك غنجيو نكتبو غير ليكريتور ديالها. غادي نديرو dotation d'exploitation amortissement du matériel transport amortissement du matériel transport. وغادي نحطو الفالور دوريجين اللي هي 460,000 المهم هاهي 460,000. هنا حسبنا بهذيك الطريقه حيت عندنا هنا بزاف ديال الفالور دوريجين دونك درنا الفالور جلوبال ديالهم. غنمشيو نديرو بوغ ماتيريال دو بيرو. هي غنكتبو نيشان حتى هي ليكريتور حيت ديجا خرجنا سميتو ديجا خرجنا لا فالور دوريجين ديالها. فين خرجناها؟ ماشي هنا. ديجا خرجنا هنايا. هاهي الفالور دوريجين كوميل دامورتيسمون. هاهي الفالور دوريجين دونك هي 50,000 دونك غنجي نحطوها هنايا 50,000. dotation d'exploitation amortissement du matériel du bureau amortissement du matériel du bureau. وهاهي غتحطو الفالور دوريجين صافي. هادشي اللي كاين بالنسبه للسؤال رقم 4 وهكا كنساليو